السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في أكلة وصفة سهلة. عاملين إيه يا رب؟ دايما تكونوا بخير وسعادة. هعمل معاكم النهاردة الأكلة الشعبية اللي كلنا ما بنختلفش عليها. لما بنحتار ونبقى مش عارفين هنعمل أكل إيه نقوم على طول نعمل مسقعة. هنعملها مع بعض النهاردة بطريقة حلوة. يلا بينا نسمي الله ونبدأ على طول. حطيت في الطاسة شوية من الزيت، وأول ما سخن نزلت عليهم بالبطاطس مقطعها مكعبات. طبعا بعد ما بنقطعها مكعبات بنشطفها كويس قوي بالمية وبنحطها تتصفى خالص من المية اللي فيها. بعد كده هديها بقى تشويحتين لحد ما تبتدي تلون معايا. بعد كده هشيلها على طول. بعد كده هضيف 3 قرون من الفلفل. طبعا الكمية بترجع لك انتي على حسب ما هتعملي. هنديهم تشويحة بسيطة كده، مش هنخليهم يتحمروا قوي، يدوب بس هيتبالوا حاجة بسيطة وهنشيلهم على طول. احنا مش عايزين الفلفل يدبل علشان ما يبقاش طري قوي، عايزة اشيله من الزيت وهو الوانه حية كده. بعد كده هحط البتنجان وراهم على طول والزيت ساخن. طبعا كل حاجة هنبقى مقطعينها مكعبات علشان الخضار كله يبقى شبه بعضه. خلاص هنخلي البتنجان يلون برضو، هنشيله على طول. بعد كده في نفس الزيت مش هنغيره ولا حاجة، هنحط معلقة كبيرة من الثوم. انا بفضل احط دلوقتي الثوم قبل البصل عشان انا عايزة الزيت ده في الاول كده ياخد طعم وريحة الثوم الاول. مش هحمره ولا حاجة، انا هسيبه بس يدوب يدبل حاجة بسيطة. بعد كده هحط عليه البصل على طول. معايا هنا بصلتين كبار مقطعهم مكعبات برضو زي ما انتوا شايفين. هشوحهم بقى دقيقتين مع بعض لحد ما البصل يبتدي يدبل والثوم يصفر. هنزل عليهم بعصير الطماطم على طول. هنقلب بقى الطماطم كويس مع البصل والثوم وهنسيبها تتسبك براحتها. خلاص كده الطماطم اتسبكت. حطيت معلقة من الملح ومعلقة ونص من الكركم. كمان هنحط حوالي معلقة صغيرة من الكمون وحوالي معلقة صغيرة من الكزبرة الناعمة ورشة من الفلفل الاسود ورشة من البابريكا. هنقلبهم بقى كويس مع بعض. بعد كده هضيف عليهم مج كبير من المية. بعد كده هحط مكعب من المرقة. طبعا اللي ما بيحبهاش يشيلها، بس بصراحة هي بتظبط معانا طعم الاكل. هنقلبهم بقى كويس مع بعض، واول ما المية اللي حطيناها تغلي مع الصلصة هنحط عليها الخضار على طول. اهم حاجة نظبط الملح الاول قبل ما نحط البتنجان وباقي الخضار. هنقلب الكلام ده كله بقى في الصلصة وبشويش كده علشان خاطر البتنجان والخضار ما يتعجنش. نعمل حسابنا ان احنا نبقى مزودين في الطماطم من الاول علشان لما نيجي نزود المية ما تبقاش لونها فاتح، تفضل غامقة وحلوة كده زي ما انتوا شايفين. ولو لقيتيها فتحت قوي زودي معلقتين من الصلصة. احنا بنضيف مج المية الكبير ده علشان خاطر البطاطس بتشرب المية. لو ما حطيناش مج المية الكبير اللي حطيناه في الاول هتلاقي البطاطس قامت شاربة كل السوائل، وهتلاقي المسقعة بقت تقيلة قوي وشكلها مش لطيف. خلاص هي كده استوت. اول ما بنحط البتنجان والبطاطس وبقية الخضار بتغلي دقيقة واحدة وبنطفي عليها على طول. وده بقى شكل المسقعة بتاعتنا النهاردة. بجد مش عايزة اقول لكم بقى، والله شكلها وريحتها وطعمها تحفة، جميلة جدا بقى مع العيش البلدي تبقى خطيرة. شوفوا بقى شكل البتنجان البطاطس الفلفل، مفيش حاجة مهرية خالص، بجد ريحتها وطعمها تحفة. زي ما انتوا شايفين الصلصة بتاعتها حلوة قوي، ما هياش تقيلة قوي ولا حاجة، وبرضو ما هياش خفيفة، احنا عايزينها حاجة وسط. وبكده اكون خلصت احلى طبق مسقعة. اتمنى الطريقة تكون عجبتكم، اتمنى تجربوها، وبألف هنا وشفا.